عبد الرحمن، انت كم سنة؟ بتعمل ايه بقى؟ احكي لنا بتعمل ايه. احكي لنا. بتصنع؟ بتاني عشان فوانيس؟ بتشتغل من زمان؟ بتعمل فوانيس من زمان؟ جاي مع حد هنا ولا انت مع نفسك لوحدك؟ لا، ابوك معاك. يعني اتعلمت ده فين اللي انت بتعمله؟ سهلة؟ بتبقى مبسوط وانت بتعمل فوانيس صح؟ يعني عملت فانوس كامل ولا انت بتعرف تعمل حاجة محددة؟ حاجة محددة وساعات بلزق. السنة دي أول مرة تشتغل فوانيس؟ الحاجة بتعملها بإيديك. طب انت شايف ان انت فاكر الفوانيس الصيني؟ فاكرها. ايه رأيك فيها؟ جميلة؟ جميلة؟ طب الحاجات اللي انت بتعملها؟ جميلة. الحاجات اللي انت بتعملها دي بقى؟ الفوانيس اللي انت بتعملها بإيديك بقى بتطلع أجمل ولا الفوانيس الصيني أجمل؟ لا، ده اللي دي أجمل؟ طب عايزين نشوف بقى فانوس من الفوانيس اللي انت عاملها.